شكرا للصحافة الوطنية أولا قبل كل شيء على هاد الالتفاتة في حق هاد الموروث اللي هو كيهمنا كاملين. حنا كنا جينا من العيطة ويلا تيترد الاعتبار الأغنية المغربية الشعبية أو الأغنية التراثية بصفة عامة. حنا من الناس اللي هما نتوما كتعلموا هاد الحوايج بأنه الستاتي كان من الناس اللي هما كينقبوا على ما هو الموروث الثقافي المغربي، وهاد الالتفاتة في حق الفنان المغربي لا الرواد الاولين. مشيت قبيلة شفت واحد المتحف تبارك الله، لقيت فيه الرواد والشيوخ اللي تعلمنا عليهم، والله الا جاتني البكيه. لقيت الماريشال قيبو واخا ما حضرتش فيه تعلمت عليه، لقيت صاحب المعطي صالح الاسماعيلي، لقيت شيخات اللي هما انقرضوا ما بقاوش. هذه التفاته مهمة حق هذا الموروث الثقافي اللي كيهمنا كاملين. هذا هو اللي غادي نقول لكم على هذا. وانا كان لي واحد الشرف كبير اللي كنت من المشاركين في هذه الليلة التاريخية. مشكورين الناس موالي الفكرة، مشكورين الباحثين السنجمي الاستاذ المحترم، كنشكرو من هذا المنبر اللي هو تا مشارك لان عنده دراية كبيرة بهذا الموروث هذا او العيطه اللي كتهم المغرب كله. انا فرحان وجيت نشارك في هذه الليلة هذه، سعيد جدا، وانتم مشكورين اكثر لان هادو هما الصحافة المهنية تحضر في هذه المواقف وهذا الموروث الثقافي اللي هو كيهمنا كاملين.